سطاني سطاني الاخوان، المطبخ واعر. Bosch plaque. هو هذا الاخوان، شوف فيه 118 متر. اي حاجة ثقيلة ثقيلة كتبقى في الدار، ثقيلة كنعنيو بها السدادر، الطلامط، l'électroménager. اخر ثمن 150 مليون سنتيم. وغادي نقول لك ديرها وتحت فيها السطح. بقى معايا حتى الاخر، بقى معايا حتى الاخر. شوف شوف شوف، هانتي الموقع بعدا احسن موقع ياك. جيتي في لوباديس. شوف هانتي غرفة النوم الأولى ياك، تبارك الله ما شاء الله. بعد السيد اللي قاد الدار كيبان فنان، كيبانش انسان عادي، كيبان ذواق. شوف ديك اللمسة المغربية السحريه الرائعه. الظروف الاخوانيه خلاته انه يبيع هاد التحفة الفنيه. الله يعطيك الصحة مول الدار والله يجيب الشفاء. الصالون هو هذا ياك، كما كتشوفوا اي حاجة ثقيلة كتبقى، داكشي خفيف راه كيديه مول الدار. شوف les tableaux اللي فنان فنان الاخوان. حيدا قاسم، حيدا قاسم. قاسم غتمشي مع الدار وتبقى؟ قاسم هو اللي السيد اللي غيتكلف بالجواب ديالكم، صديق الطفولة ديالي. الصالون الثاني هو هذا، ولا غرفة النوم الثانيه. تبارك الله ما شاء الله ياك، فيها ثلاث غرف. غرفة النوم الثالثة او ال suite parentale هو هذا. شوف ال dressing ياك، نوريكم السطح. الشارع هنايا كاين double vitrage، ما كتسمعش بعدا الصوت الخارجي الا سديتي الفيلا. مطبخ تبارك الله ما شاء الله. اقل ما صراحة اقل ما يمكنني ان اقوله عن المطبخ رائع رائع. سطاني سطاني اخوان، المطبخ واعر. Bosch plaque haute vaisselle، واعرة واعرة الفيلا، واعرة واعرة بزاف. كوزينه بعدا كندخل كوزينات واعرين لهادو الاخوان، هذه فيها واحد السحر. داكشي حدو في قدو مع الرمادي مع شوية الاسود. للاناقه عنوان، عنوانها هو صاحب هاد الفيلا. cheminée à l'étalon بالخشب ديالها. سعداتك سعداتك الشاري. الثمن غير قابل للنقاش، 150 مليون سنتيم الاخوان. تبارك الله ما شاء الله. هنايا عندك فران بلدي ياك، شوف كاميرات. هنا دير لي واحد قاعة رياضة ياك. ها الموقع المدخل الرئيسي تاع الفيلا. كيبان صراحة صاحب الفيلا، قلت لكم غير انسان عادي، فنان فنان، الله يعطيه الصحة. وريكم حتى الموقع، الواجهة الخارجية ياك. الموقع هو هذا، شارع بن باديس، احسن شارع. هنايا حداك فينيزيا، حداك شتيها ياك. الفيلا هي هذه. اعانكم الله، احبكم في الله، لا يعاونكم.